السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في مطبخ نادية أسعدي. اليوم نطيبوا واحد المشروب اللي مليح بزاف للسعلة. هذا المشروب تشربيه يومين أو ثلاثة تروح السعلة نهائيا. ديجا تشربيه دفوة يعني مرتين تبان النتيجة. شربيه 3 خطرات او 4 خطرات تروح لك تماما. انا ما رانيش طبيبه، انا تجربتي في الحياه. انا نحب تيزانات، نحب مشروبات طبيعيه، ونشوف ونبحث في الانترنت، ونشوف نبحث الكتب، ونشوف كل واحد واش كل نبته واش الفائده تاعها، ونجرب. لقيت روحي في هذا المشروب، لقيت روحي مليح هايل جيد. انا نشاركه معكم هذا المشروب، حبيت نشاركوها معكم. انا بسم الله نمر الى مقادير وطريقه التحضير. انا عندي هنايا لتر ماء، ندير لتر واحده من الماء. اذا ندير الماء فوق النار يغلي. لان عندي هنايا 30 غرام نعناع غسلتها مليح. بعد ما غلى الماء نضيف النعناع، نضيفها مليح جيدا، ونغطي الكسرونه تاعي، خليها حتى تغلي. تبدا تغلي، نطفي النار، نتركها هكذا مغطيه مده 10 دقائق. من بعد 10 دقائق برد شويه، نصفيه. إذن ها هو النعناع اللي طيبناه. لازم تشربوه صباح على الفارغ. 2 كيسان تاع غازوز هكذا يرفد 20 سنتيلتر، يعني 200 مليلتر. 2 الكيسان ولا 3، اللي يقدر يشرب 3 ولا 4 خير. صباح على الفارغ، وتقعد نص ساعة باش يشرب قهوة. باش تشرب قهوة شرب بالنعناع. لازم يشرب ساخن، لازم نشربوه سخون، ماشي سخون وماشي دافئ، لازم يكون سخون شوية، يعني يشرب ساخن صباح على الفارغ. تشربوه 3 مرات ولا 4 مرات يومين. تشربوا يومين دفوة، يعني مرتين تبان لك النتيجة. تنقص السعلة، يعني النعناع مليح للسعلة، دواء مفيد جدا. كنت مريضة السعلة، نسعل بزاف، شربت دفوة يعني مرتين، تبان لك النتيجة، تنقص بزاف. لازم تشربيها 4 خطرات ولا 3 خطرات. تروح فيها كالسيوم، فيها فوسفور، فيها مغنيسيوم، فيها حديد 63%. فيها بزاف حديد، مليحة بزاف. هي طيبة، وإلى اللقاء، وأتمنى الشفاء للجميع.